اخيرا وصلنا ل 10000 abonnés في يوتيوب. دابا يقدر يبان لكم رقم عادي، ولكن راه عرفتي تخيلوا يوقفوا قدامك 10000 واحد، راه بزاف يا صاحبي، وحق الله العظيم. هذا الشيء والله صراحة زوين بزاف. شكرا بزاف لاي واحد فيكم دار abonné وساهم باش تكبر هذه العائلة هذه. so ما علينا، غنتفرجوا في واحد الفيديو réaction. غنحاولوا ما نضحكوش في هاد الفيديوهات هادو، واخا مستحيل ما نضحكوش. ولا ضحكت في اخر الفيديو كتبوا لي شي حكمات في التعاليق. الا ضحكت ثلاثة المرات غندير وحده فيهم، الحكمة اللي فيها بزاف العدد ديال les likes غنديرها. so ما علينا، نبداو الفيديو. كيدخل الطواليت وكيصور وكيصيفط للدريات. شو كيصيفط لهم؟ من الطواليت ديالي، من الطواليت ديالنا انا نوريك. شو توريني؟ bon، هادشي ما خصناش. الله يودي بس. انا عارفكم يلا دابا دوزتوا امتحانات وفيكم واحد stress وكذا. دابا عندكم واحد disque باش تنوضوا تشطحوا، فهمتيني، تشطحوا مزيان وتحيدوا هاد stress هذا. ونوضوا تشطحوا، هادشي راه ليكم نتوما. قصة حب غير واضحة. هاد العلاقة هذه كانت زوينة ولكن خسرها الغموض. دراري، كتبوا لي اكثر تعليقات على هذا الفيديو هذا، عندي فيديو reaction على التعليق ديالكم اخي، ولكن خاص يكونوا التعليق كيقتلوا بالضحك. بتحداك تعمل style العطواني. باش فكرونا. لا، بروح امك، لا. تعال تعال تعال، روح امك، تعال تعال. تصورني يا عطواني، تصورني يا عطواني، ويلي اريد اطلع شكل ثاني، تصورني يا عطواني، ويا اريد اهلي جيهوني، زهير يصور عيوني. راه والله حتى العراسات في المغرب بحال هكا، زايدة غير حاجة وحده في العراق هما ديك الماكياج. حتى حنا كنوقفوا العريس كيبقى يبوسوا فيه صحابو، كنبقاو شاطحوا معاه حتى حنا، ولكن ما كنقدرش نشطح شحال. حنا بحال حاط شي زربيه ولا شي حاجة كتغسل وكندير بحال هكا. حنا راك من العراق، خليني ساكت. هذيك صاحبتك اللي ديما كتبقى تقول لك غنشبعك شطيح في المرور عرس، ها شطيح اللي عندنا لك الصوت. ها العراسات في المغاربة كنضحكوا على العراق، ها العراسات في المغاربة. فاصل اشهاري، اللي نسى ما دارش like و subscribe يديرها، وكتبوا لي في التعاليق شنو الفيديو اللي بغيتو ندير الجاي، واش زعما حكمات، واش prankات للدراري صحابي، واش vlogات، واش reaction. نتوما كتبوا لي في التعاليق شنو بغيتو. خرجت لعند ال piscine، نقول لها تعيط ليا نصيرينيه صحيبتي، حيت انا راه ما بقاش عندي حتى نقطة ديال الويفي، ما نعرف هي واش خدام عندها ولا ما عندهاش، حيت الخيمة راه خليتها بلا alarme، الشراج ما بغاوش يهبطوا ليا مع المو كلشي. خوتنا ساكنة في اسبانيا وكتقول لك الخيمة خليتها بلا alarme. اوتوماتيك كلشي بوكش تربح. ايوا اليوم راه الشفاره غادي يديروا ريتال، زيدي قدامي حتى الناقوس باش غنصاني عليها ما يخدمش، غنعيط ليها ما راه واش. السرسار تر الناقوس. لا خارجه ولا ما عرفتش فيزات. واخو سيفينا، واخو سيفينا. شتي هاد خوسيفينا عندي راه في l'alarme مع الصباح تبقاش فايقني بحال هكا، خوسيفينا شوهنا مع الكور. نقدر ندير اي حاجة نقبلها. اي حاجة نديرها على قبل، نقدر دابا نقطع ودني نديرها بولتيك، ما عنديش مشكل، كنهضر معاها ما كنموش عليها، عندي هي وامي. يا ربي شحال زوينين يا صاحبي، واعرين والله شو واعرين وحقر. اللي بحال هكا بالرجوله تكتب الانستغرام ديالها ولا تصيفط لي message privé نهار célibataire. يا عمري صيف تدخل وشتي روحك يا عمر راسي وراسك معايا كل شيء. سبيستون المريول. فاش شي واحد كيقول لي افران بحال سويسرا، لا كيبان لي غنضرب مو بواحد غنضرب الحياة ديالو. والله ما كيمرقوا. افران بحال سويسرا قال لك راه غندك ديك المو الحياة ديالو. خطوط الطيران تعرفوا الادخال كانكر، راه ما فاهمهمش هو شنو كيقولوا، فهمتيني، عارف هما بغاوش يدخلوه عيدير لهم ديك اللعيبة طق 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 سير. كيبان لكم مؤدب، انا اللي عارف الكانكر، انا اللي عارف الكانكر، عارفو كيف ندير، عارف فعيلو. ها هو طلع، ها هو طلع. يستاهل يستاهل حيت مؤدب، ولكن كون ما طلعوش السطر انا قلت لكم شنو كان يدير لهم، عيد لهم بحالكم كيفاش السر هي واحد على جذر x، بمعنى غادي تبقى لك جوج على جذر x. اذا شحال كيساوي هذا سبب ما مخلينيش نقري الدراري، فهمتيني. واخا انا كنقري الدراري المسرح بعض المرات، راه كنبقى نهضر بعض المرات كتخرج لي شي كلمة. Bro, I'm so hungry I could eat a damn dog. اش كيدير؟ اش كيدير؟ I'm so hungry I could eat a damn dog. ولا جيتي انت تنصاص الليل، لا حنا فيك، لا حنا ناعسين مني هذاك جيتي انت. كنت انت كنت. ولا جيتي انت تنصاص الليل. مالك اخويا، مالك اصاحبي؟ واو واو واو، قبلي الحلب يا وليدي، يا وليدي الحلب الحلب هنايا. بغيت نكبر الصوت باش نبقى نهضر بحالكم. هاكم لي الحلب يا وليدي. يا ربي يا ربي سلط عليا شي كلب من كلابك، يا ربي سال عليا بهاد النهار، ارحم الراحمون. صاحبي اعوذ بالله بصراحه، يا ربي صارت اي شي كلب من كلاب التفاح. سلام البنات، واش نتوما جاكم الزلزال؟ شنو هو الزنجلان؟ لا جاتنا زريعة الكتان. لا ما خصوش يدير ديك اللعيبة ديالها، فهمتيني؟ هذيك اللعيبة ها ما خصوش يدير. ها اللي قلت. كتفهم اجاي. I'm not Spanish, but ando, ando, conmigo مزكاتني الصاد. بحال كنت كتبغي تدافع على راسك كتشارك الهضرة، كتبقى تقول انا دابا ولا لا حشومه كذبتوني، ولا لا حشومه ظلمتوني، باش كتكون كذاب. ولا لا حشومه عليكم تجمعوا هنا كاملين وتكذبوا واحد الشخص بحال الملاك بحالي. انا ما عمري كذبت في حياتي. كانوا الناس في القبيلة الا شي واحد دار شي كارثة وكنت انا حاضر كتجمعوا كاملين كيقولوا حمزة مستحيل يكذب علينا، وكيجيو حتى لعندي وكيسولوني حيت عارف اني نقول الصح. ودابا نتوما كاملين هنايا كتكذبوا فيا انا. هذه باش كتكون كذاب. هاد البلاصة زوينة، هاد البلاصة فين جات؟ سلا سلا. علاش طيحوها؟ اللي عارف الدراري كتبنا علاش طيحوها في الرجولة. سحقا لكم، ما الذي فعلتموه؟ سحقا سحقا لكم جميعا ايها البشر. سبيس تون ولات كدير الميمزات. واو والله الا مزيانه هادشي من كثرة الالم ولا برنسيسه. سيدي مولاي العبد. بلا ما تقولي مولاي العبد، قولي غير عبودي. شوف انا غادي نحيد المكياج وانت غادي تونسني واحد شوية. ياك اصلا 100,000 مرة قلتي ليك نقصي عليا هاد المكياج. راه غير عكا وماسكارا. واش انتيا ما كتفهميش؟ واش باغا تعصبيني؟ ياك انا كنقول لك باللي مولاي العبد خص مراتو تكون حاجبه، ما تطلق الشعر، ما كدير لاكور. انا هنا معاك. ولكن انا راك كتحسي. لا انت كتعصبني، انت كتعصبني وكتبغي تحكم فيا، انا ما عنديش مع هادشي. سمحي لي الا غلطت، ما كانش القصد ينزعجك. ايوا صبر بعدا نغسل وجهي ونهضر. الا ساليتي وجهك الحبيبة اجي نهضروا، ما تنعسيش وانت مقلقة. صاد والله جبنا نمفربل وحق الله العلي العظيم. دابا هذه هي كتهضر مع الذكاء الاصطناعي بهذه الطريقة هذه، والذكاء الاصطناعي راه ماشي زعما يكون قال لها زعما الحبيبة ديالي زعما غير هكاك، راه هي كانت قالتها له ولا هو فهم باللي هي ملي كيقولها الحبيبة ديالي زعما كتفرح. يعني شوفوا الصاد بنادم شحال الكمية ديال الحماق اللي حماق دابا حاليا اصاحبي. باش كنا صغار اصاحبي وكنتفرجوا في سبونج بوب كيبان لك شمشون مجوج بروبو، دابا حاليا ولينا كنشوفوها بصح. راه هادشي اللي كنشوفو دابا في الافلام دابا حاليا راه يقدر في واحد المدة يولي بصح. واتي جيت تشوفي هاد البنت اللي ولدتي ليا صابحه مقطوعة، ياك ما نمشي نتقدى لك الكيف من عند البزناز. حشومه عليك والله الا زوينة. واحد الحاجة غتنجحوا في الباك ان شاء الله وغتعرفوها مزيان، باش كيدفع شي CV وكيصونيو عليك كيقول لك مبروك عليك نهار الاثنين غتبدا معانا، كيجيك واحد الاحساس مخلط بين واحد الفرحة اللي شوية زوينة وبين واحد الحزن، فهمتيني؟ كتبقاو داير بحال تخيل تبقى فيك كل نهار مع 6 الصباح باش تمشي للخدمة، باش في الاخر تشد واحد الفلوس اللي غتعطيها على موالين الدار. والله اخويا عرفتي راه خصكم تحسوا بهادشي، الناس اللي ما حاسينش بهادشي هذا والله تفرحاتكم وحق الله العظيم كنحسدكم. عرفتي داك اللحم الغلمي معمر بالكفته هذاك حطوه لينا البارح، كلينا ويشات لينا ما عرفناش لمن نعطيو ولا ناكلو كامل ساليتو. ولا شنو عليك اصاحبي؟ لا تولي عليا. لا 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 ما كنتفلى على حتى شي واحد. حطوا لينا واحد الطاجين برقوق واللحم وشاطوا لينا واحد العظومه هي تدخل الحاجة بدات كتكدد فيهم كامل. الحاجة ما حطوا لينا الحاجة. انا من حقي، انا من حقي نشد الكره، انا من حقي نهضر. بص يا عبد الوهاب واد بغا يجري ولكن باقي ما فعلش الوضع ديال الجري ديال رجليه، باقي ما خدمهمش، باقي وصل لذاك stage. Oh, bless you. وبلاشيو. Thank you. هو ما قالش so cute. شحال ظريف الدراري الصغار يا صاحبي، واو. رشيدة، رشيدة. عندما يولد صغير الفيل لا يعرف ما هو الغرض من خرطومه، ولهذا يشعر بالحيرة تجاه هذا العضو المتدلي أمامه، وغالبا ما يقع أثناء الركض لأن خرطومه يعلق تحت قدميه دون قصد، حتى أنه لا يعرف كيف يشرب الماء باستخدام خرطومه، لذلك يرفع مؤخرته ويشرب مباشرة من فمه، ويقضي وقته في تحريك خرطومه كأنه طائرة هليكوبتر. لكن عندما يكبر قليلا يبدأ تدريجيا في فهم كيف يستخدم خرطومه. دابا واخا يبان لكم هادشي زعما هاد المحتوى اللي عند هاد الدراري هذا حكيت عاش خربيق، راه والله حتى المغاربة عندهم شي محتويات اكثر من هادشي هذا. على الاقل هادو عندهم الموهبة حتى كيقدروا يبكيو في اي لحظة بغاو، فهمتيني؟ دابا هادو الا جاهم شي فيلم ولا شي لعبه يقول لهم المخرج بكيو ويبكيو، بحال صاحبي كاين شي وحدين اخرين سرقوا من ودنا ما بقاش ندير معاهم collab كاع. Hello. I have just one question for you. Are you ready? What? Am I ready for what? Who's this? Are you ready for this Sunday night when WWE Champ John Cena defends his title in the WWE Super Slam? Right now, you can order this awesome pay-per-view event for just $59.99. I'm sorry, no, there is not any chance in hell that we're ever going to have wrestling in this house again. Thank you, but no. Have a good day. عاود صاونا لها عاوتاني. Hello? And goodbye to anyone standing in John Cena's way. When he takes in a steel cage Chutes and ladders match at WWE Super Slam. Order now and save $10 with a low, low price of just $49.99. Sir, you guys just called me, and as I mentioned before, we're not ordering this, so please stop calling my house. Thank you and goodbye. Hello? Hi, can I speak to Champ? Who? Champ? Is Champ there? Who is Champ? That question will be answered this Sunday night. هاد السؤال ولا اجاوبوا عليه اليوم في المصارعة الحرة مع WWE جون سينا. فيصل مبروك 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 بابا مبروك. ان شاء الله بالهنا. شنو التمثيل هذا صاحبي؟ في اين دولة هادشي هذا؟ على الله ما يكونوش جيراننا، على الله. انا غنشجع الزرق وانتم شوفوا شنو بغيتو تشجعوا. رابحين، سير الزرق، سير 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 سير. اويلي ايه. سير الزرق، سير الزرق صاحبي، سير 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 يا صاحبي، لعنة الله. والو فين هو الزرق؟ واش تبدل اللون ولا كيفاش؟ شتر ولا rose؟ فين الزرق؟ فين الزرق؟ Et voilà، هادشي اللي كاين في هاد الفيديو، نتلاقاو في فيديو جديد. Peace. قبل اللي نسى ما دارش like الدراري.